يتحدث الكتاب عن القوة الداخلية التي وهبها الله لكل واحد منا. كيف يمكن أن نحررها ونخرج أقوى ما فينا وأفضل ما فينا؟ كما أن الكتاب يدعوك إلى ألا تنتظر السعادة تأتيك من الخارج، ولكن انظر إلى داخلك لتجد ينبوع السعادة يتفجر من ذاتك أنت. يقدم الكتاب تقنيات وخطوات لتبني حياة سعيدة خطوة بخطوة، متجانسة مع محيطك ومتوازنة معه. يتدرج البناء فيها من نقطة البداية، بناء ذاتك الداخلية، إلى أن تبني علاقة ممتازة مع مجتمعك وعالمك. الجزء الأول. أولا، أحلام القدر. كان شخص يحس بالفشل مفلسا بدينا محتارا كيف يكسب قوت يومه. لم يحمل أكثر من الثانوية العامة، ولكن بعد 8 سنوات كان يمتلك طائرة خاصة ينتظره آلاف الناس ليحيوه ويستفيدوا منه. أخذنا في رحلة يعلمنا فيها كيف للشخص أن يحقق أحلامه. هذا هو أنتوني روبنز. يقول لكل شخص أحلام يريد أن يحققها، ولكن بعض الناس في زحمة الحياة تنسى هذه الأحلام وتنساق خلف متطلبات الحياة، فتتبدد إرادة القيام بمحاولة تشكيل مسار الحياة. يحاول الكتاب أن يجعلك تتذكر تلك القوة اللامحدودة وتركز عليها التي في داخلك، وتضع أحلامك موضع التنفيذ. لكل واحد في هذه الحياة موهبة خاصة منحه الله إياها، فلا بد أن يفعلها. السؤال الذي يجب أن تسأله نفسك: كيف يمكنني تحقيق السيطرة الفورية على حياتي؟ ماذا يمكنني القيام به اليوم بحيث أستطيع أن أغير الأمور؟ كيف أساعد نفسي وغيري على الارتقاء بحياتنا؟ كيف لي أن أوسع قدراتي وأتعلم وأنمي معرفتي وأشرك الآخرين في المعرفة؟ إن المصادر التي تحتاجها لتحول أحلامك إلى حقيقة واقعة هي موجودة داخلك، تنتظر أن تبحث عنها وتستغلها. ولكي تحدث تغييرات قيمة في حياتك تأخذك على المسار الصحيح إلى النجاح، لابد أن تكون هذه التغييرات مستمرة ومتجددة. ولكي تضمن أن تسير بطريقة صحيحة، يجب أن تتبع 3 مبادئ بسيطة ولكنها قوية المفعول. أولا، ارفع مقاييسك، وهي المقاييس التي تتطلبها من نفسك ونظرتك لذاتك. ماذا تريد من نفسك أن تكون؟ هل تطلب منها أن تكون قوية، فعالة، مبدعة، أو ماذا؟ فنفسك ترتفع على القدر الذي تريده منها أن ترتفعه. ثانيا، غير المعتقدات التي تقف حائلا في وجهك. حتى لو غيرت مقاييسك دون أن تكون لك القناعة والثقة التامة بإمكانية تحقيق هذه المتطلبات من ذاتك وإمكانية نجاحك، فلن يكون لك النجاح. فالثقة الجازمة بالنجاح هي التي تدفعك إلى العمل وتحقيق ما تصبو إليه. ثالثا، بدل استراتيجيتك. هذه الخطوة تأتي تلقائية بعد رفع مقاييسك وامتلاك الثقة والقناعة بالقدرة على التنفيذ، فستجد بعدها السبل التي تسهل طريقك إلى النجاح. وأسهل هذه الاستراتيجيات هي إيجاد القدوة التي حققت النجاح. كيف فعلت لتحقيق هذا النجاح؟ ماذا كانت قناعة هذه القدوة الأساسية؟ كيف كانت تفكر؟ فهذا سيزيد فعاليتك ويوفر الوقت والجهد. وتذكر أن المعرفة ليست كل شيء، بل لابد من اتخاذ الإجراء اللازم لكي تحولها لحقيقة فعلية. الميادين التي يحدث إتقان استثمارها أقوى تأثير في حياتك: الاستثمار العاطفي، الاستثمار البدني، استثمار العلاقات، الاستثمار المالي، استثمار الوقت. ثانيا، القرارات، السبيل إلى القوة. لابد أن تسأل نفسك: ماذا سوف أكون في ال10 سنوات القادمة بإذن الله؟ لأن الأسئلة سوف تجعلك تبحث عن معلومات تغذي بها القرارات التي سوف تتخذها بالنسبة لحياتك. القرار هو معلومات وضعت قيد التنفيذ، وهو القوة، الحركة لحياتك. فكل شيء في حياتك حدث ويحدث نتيجة قرار اتخذته. مفتاح القضية هو ما الذي يسبق كل أفعالنا.
كيف نتخذ قراراتنا التي هي تحدد مصيرنا؟ فإذا لم تتخذ قرارا واعيا بالنسبة لمصيرك، فأنت بذلك تكون قد اتخذت قرارا بأن يتحكم غيرك في مصيرك بعلمك أو بدونه. إن دماغنا لديه نظام داخلي لاتخاذ القرارات، وهو يتحكم في طريقة تقييمنا للأمور، ويأخذ هذا النظام مصادره من الأبوين والأصدقاء والتلفاز والثقافة العامة المحيطة بنا، وهو يشمل 5 أجزاء. 1. صلب معتقداتنا والقواعد غير الواعية لدينا، التلقائية دون تحكم منا. 2. قيم الحياة. 3. المرجعيات. 4. الأسئلة التي نوجهها لنفسنا عادة. 5. الحالة العاطفية لدينا. وفي الغالب تتخذ هذه القرارات من قبل الدماغ دون وعي الناس، ولكن أي تغيير في هذه العناصر ال5 سوف يحدث تغييرا محسوسا في حياتنا، ويمكننا أن نتجاوز هذا النظام بتعلم اتخاذ القرارات عن وعي، دون أن نسمح للطريقة التي كانت تبرمج حياتنا في السابق أن تؤثر على مستقبلنا، وذلك عن طريق إعادة اكتشاف ذاتنا وقيمنا بصورة منظمة. ولتجنب الخوف من اتخاذ قرارات خاطئة، ينصح الكاتب باتخاذ المزيد من القرارات، لأن القرارات مثل العضلات، كلما مر انتهى كانت النتيجة أفضل. والتعلم من التجارب، فالتجربة مهما كانت فاشلة لابد أن نتعلم منها شيئا يجعلها مرجعية تمكننا من معرفة كيفية اتخاذ قرارات أفضل في المستقبل. وأي قرار اتخذته لابد أن تلتزم بتحقيقه بصدق وعزيمة دون أن تخضع للمؤثرات الخارجية، ولكن بمرونة، ولا بد أن تكون لديك نقطة بعيدة المدى تركز عليها. 3. القوة التي تشكل حياتك. إن المتعة والألم التوأم الذي يشكل مصير الإنسان، فالإنسان يتجنب الألم ويحرص على المتعة، وقد يكون الألم صديقا لنا إذا تألمنا بالقدر الكافي من نمط حياة نعيشه، حيث يدفعنا هذا الألم إلى تغيير هذا النمط، ولذا يجب ربط السلوك الذي نريد أن نغيره بشعور قوي بالألم، ثم إبداله بالسلوك الجيد مع ربطه بقدر كبير من المتعة. ولتحقيق ذلك، أولا سجل 4 أفعال توجب عليك اتخاذها ولكنك سوف تسوفها، مثل الإقلاع عن التدخين أو إنقاص وزنك أو التسامح. ثانيا سجل تحت كل هذه الأفعال الإجابة عن الأسئلة التالية: لماذا لم أتخذ الإجراء المناسب؟ ما هو الألم الذي كنت تربطه في الماضي باتخاذ هذا الإجراء؟ ثالثا سجل كل المتع التي استمتعت بها في الماضي نتيجة انغماسك في هذا الموقف السلبي، مثل كثرة الأكل أو التدخين أو الانتقام. رابعا سجل الثمن الذي سيكون عليك أن تدفعه إن لم تحدث تغييرا الآن، مثل نتيجة انغماسك في تناول الطعام، وقيم شعورك من هذه الناحية. خامسا سجل كل المتعة التي ستنعم بها بعد قيامك بكل هذه الأفعال، ولك التأثيرات الإيجابية التي ستحققها على المدى الطويل، مثل نتيجة خفض وزنك أو الإقلاع عن التدخين أو أن تكون متسامحا. رابعا أنظمة القناعات، قوة الابتكار والإبداع وقوة التدمير. إن الذي يشكل قراراتنا وحياتنا ليست الأحداث التي تحدث من حولنا، بل هي قناعاتنا حول ما تعنيه هذه الأحداث وطريقة تفسيرنا لها وما تعنيه لنا. ومعظم قناعاتنا هي عبارة عن تعميمات حول ماضينا مبنية على تفسيراتنا للتجارب التي مررنا بها، مؤلمة أو ممتعة، وسواء كانت تفسيراتنا صحيحة أم خاطئة. القناعة هي شعور بالتأكيد واليقين من شيء ما، وهي تشمل قناعتنا حول الناس والحياة والمال والوقت والعمل. وبمجرد تقبل هذه القناعات تصبح بمثابة أوامر لا تناقش لجهازنا العصبي، يصدر على أساسها القرارات التي تشكل مصيرنا. وهنا تتحول القناعة إلى عقيدة ثابتة، ولتغيير سلوكنا وقراراتنا المؤدية لهذا السلوك
لابد أن نغير أولا قناعاتنا السلبية بقناعات إيجابية نتحكم بها بصورة واعية. لذا عليك أن تسأل نفسك إذا كانت القناعات التي تحملها تمنحك القوة أم تسلبك القوة، وذلك يكون بالتركيز على النتائج الناجمة عن قناعاتك. هل تدفعك إلى الأمام أم تجرك إلى الخلف؟ ثم استخدم مبادئ التنظيم الثلاثة. ارفع مقاييسك، تبنى معتقدات تمنحك القوة، ابحث عن استراتيجيات فعالة لتترجم المعتقدات على حقيقة واقعة. خامسا، هل يمكن للتغيير أن يحدث على الفور؟ يربط معظم الناس التغيرات السريعة بتفسيرات سلبية تشكل قناعات لديهم تمنعهم من استخدام قوتهم الكامنة، إذ يظنون أن التغييرات الهامة لا بد أن تأخذ وقتا طويلا. ولكن إذا أردنا أن نحدث تغييرا قويا سريعا دائما وليس مؤقتا، فلا بد أن نجري تحويلا في قناعاتنا. وأول قناعة لا بد أن نمتلكها هي إذا كنا نريد أن نتغير بسرعة فإننا نستطيع فعل ذلك. القناعة الثانية هي أننا نحن فقط المسؤولون عن تغيير أنفسنا وتغيير الأمور من حولنا وليس أحد آخر. سادسا، كيفية تغيير أي جانب من جوانب حياتك. علم تكييف الارتباطات العصبية. الخطوة الأولى: قرر ما تريده بالضبط وما الذي يمنعك من التوصل إليه. الخطوة الثانية: احصل على دعم. اربط الألم الشديد بعدم التغيير الآن والغبطة الشديدة لتجربة التغيير الآن. الخطوة الثالثة: عطل الأنماط التي تحد من قدراتك. الخطوة الرابعة: ابتدع بديلا جديدا يمنحك القوة. الخطوة الخامسة: حاول تكييف النمط الجديد إلى أن يصبح عادة ثابتة. الخطوة السادسة: اختبر ما أنجزت. سابعا، كيف تحقق ما تريده فعلا؟ أولا، عليك أن تسأل نفسك ماذا تريد على وجه التحديد، ولماذا تريد هذا الأمر؟ ما الذي يحققه لك حصول هذا الأمر؟ إن سعيك إلى تحقيق أمر معين هو في الواقع وسيلتك للتوصل إلى مشاعر وعواطف ووضعيات معينة ترغب فيها. إذن سلوكك ليس نتيجة لقدراتك، بل نتيجة للوضعية التي أنت عليها في تلك اللحظة. ولكي تحصل على ما تريده فعلا، عليك أن تركز ذهنيا على ما يمنحك القوة. ركز على المكان الذي تريد الوصول إليه وليس على ما تخاف منه. ولا بد أن تعرف نمط تفكيرك: بصري، سمعي، فلكل نمط طريقة تركيز مختلفة. إذا غيرت وضعيتك فستتغير حياتك. ويمكن أن تغير وضعيتك بتغيير طريقة تنفسك، أو تغيير تركيزك بتقرير ما تركز عليه، أو ترتيب الأشياء التي تركز عليها، أو كيفية ممارسة هذا التركيز. فبدلا من أن تركز على أسوأ ما يمكن أن يحدث، ركز على أفضل ما يمكن أن يحدث. عليك أن تكون دائما في حالة تصميم على النجاح باستمتاع. اعرف الطريقة التي تجعلك تشعر شعورا حسنا، فإذا لم يكن لديك طريقة لتحقيق المتعة فستقع حتما تحت تأثير الألم. ثامنا، الأسئلة هي الأجوبة. أسئلتنا هي التي تحدد أفكارنا، فعملية التفكير هي عملية طرح الأسئلة والإجابة عليها. ودائما تكون الإجابة بمستوى الأسئلة، فكلما كانت الأسئلة نوعية كانت الإجابات نوعية، وأحدثت تأثيرا كبيرا في حياتنا. إن الناجحين هم الأشخاص الذين يطرحون أسئلة ذكية وإيجابية، وبالتالي وصلوا إلى إجابات ذكية وإيجابية. أما المكتئبون فهم يسألون أسئلة محبطة تسلبهم القوة، مثل لماذا أنا بالذات؟ أو وما الفائدة؟ وبالتالي سيتلقون إجابات محبطة. إن الأسئلة التي تطرحها على نفسك هي التي تشكل مفهومك لشخصيتك، وما أنت قادر على فعله، وما أنت راغب في تحقيقه. تذكر أن مفتاح النجاح هو أن تستمر في تطوير نمط أسئلتك بطريقة تمنحك القوة. تاسعا، تعابير النجاح النهائي. إن القناعات التي بداخلنا تشكلت من كلمات.
وبالكلمات أيضا تتبدل القناعات، فالكلمة لها تأثير قوي. فالناس الناجحون يستخدمون قاموسا غنيا من الكلمات القوية الإيجابية التي شكلت لهم عاطفة قوية أثرت على قناعاتهم وسلوكهم. أما الذين يستخدمون قاموسا فقيرا يعيشون حياة عاطفية فقيرة أثرت بشكل سلبي على حياتهم. بمجرد تغييرك لقاموسك المعتاد، الكلمات التي تستخدمها باستمرار لكي تصف العواطف التي تشعر بها في حياتك، يمكنك أن تبدل في التو واللحظة كيفية تفكيرك وكيف تشعر وكيف تعيش، أي ما يسمى بالقاموس التحويلي. وجوهر القاموس التحويلي هو أن الكلمات التي تلصقها بتجربتنا هي التي تصبح تجربتنا. لذا ابحث عن الكلمات التي تستخدمها لوصف مشاعرك السلبية واكتبها، ثم استبدلها بكلمات أقل حدة لتكسر النمط العاطفي السيء الذي اعتدت عليه. واستبدل الكلمات التي تسلبك القوة بكلمات تمنحك القوة. أشرك صديقا لك يساعدك على مراقبة التزامك بقاموسك التحويلي إلى أن تتقن استخدام الكلمات الجديدة. 10. التعابير المجازية. الحياة جميلة كالكرز، الحياة كالجحيم. كلاهما تعبيران مجازيان، لكن ما الفرق بينهما؟ التعابير المجازية هي طريقة تشبيهية مختصرة لفهم الأمور. إذن يمكن للتعابير المجازية أن تعزز قوتنا بتوسيع وإغناء تجاربنا في الحياة فقط. إذا اخترنا تبني تعابير إيجابية تطلق لقدراتنا وقناعاتنا العنان. أما إذا اخترنا تعابير تحد من قدراتنا وتسلب قوتنا، فستصبح هذه قناعة راسخة نبني عليها سلوكا سلبيا، وهذا الفرق بين التعبيرين. لذا اختر تعابيرك المجازية بذكاء وعمق وفرح. 11. عواطف القوة 10. هناك 4 سبل أساسية يتعامل معها الناس مع العواطف. أولا، التجنب. يتجنب الناس العواطف المؤلمة، ولكن لا يستطيع الشخص تجنب المشاعر القوية، والأفضل معرفة كيف تتوصل إلى المعنى الإيجابي الخفي في تلك المشاعر. ثانيا، النفي. هو محاولة إنكار العواطف التي يحسها الشخص ويتظاهر بعكسها. ثالثا، المنافسة. هو الانغماس في تلك العواطف والمبالغة فيها حتى تزداد سوءا. رابعا، التعلم والاستخدام، وهي الطريقة الناجحة، إذ لا يمكن الهروب من العواطف أو إنكارها أو جعلها تتحكم فينا، بل يجب أن نفهمها ونستخدمها للتوصل إلى نتائج تحقق نوعية أفضل من الحياة. 12. بناء مستقبل هائل. الأهداف العملاقة تنتج حوافز عملاقة. أهدافك تحملك إلى ما وراء الحواجز التي تعترض طريقك، وإلى عالم القدرات اللامحدودة. الأهداف هي الخطوة الأولى لتحويل الغير مرئي إلى ما هو مرئي، وهذا سر النجاح. إن إخفاقك في تحقيق أهدافك قد يعني تحقيق أهدافك الحقيقية. إذن علينا أن نثق بأن خيبات أملنا قد تكون في الواقع عبارة عن فرص ما زالت خفية عن الأنظار، فقط نتمعن في مغزى هذا الإخفاق. ليس المهم فقط أن تكون لديك أهداف، إنما من المهم أيضا نوعية الحياة التي تمارسها على الطريق لتحقيق هذه الأهداف، كما أن تركيز الوضعية الذهنية على هذا الهدف هي التي تجعل هذا الهدف هو أولوية بالنسبة لك، وتعطيه حدة عاطفية هائلة تدفعك لتحقيقه. كما أن التزامك بتحقيق أهدافك هو ما يحقق لك المزيد من النمو والنجاح ومساعدة الآخرين على النجاح لتشعر بالسعادة الكاملة. 13. التحدي الذهني ذو الأيام 10. إذا كنا نريد أن نحقق مستوى جديدا من النجاح، فلا بد أن يكون لدينا مستوى جديد من التفكير. لذا يمكن أن نأخذ فرصة ذهبية خلال 10 أيام مبتدئا على الفور من هذه اللحظة، بأن تتحكم في قواك الذهنية والعاطفية، وبأن تقرر الآن أنك لن تنغمس في أي فكرة أو عاطفة سلبية أو غير مثمرة، متذكرا ألا تتجاهل مشاكل الحياة
بل أن تضع نفسك في وضعيات ذهنية عاطفية أفضل، بحيث لا تكتفي فقط بالتوصل إلى حلول، بل أن تنفذها مستخدما قاموسا تحويليا وعبارات مجازية شاملة تمنحك القوة وتوجه تركيزك إلى النواحي الإيجابية. إن القاسم المشترك بين كل الناجحين أنهم يحافظون على تركيزهم ووضوح رؤيتهم وقوتهم مهما واجهوا من مشكلات. الجزء الثاني: أسلوب التحكم، النظام الأساسي. 14. النفوذ النهائي، نظامك الأساسي. الأشخاص المختلفون يهتمون بأشياء مختلفة، وهم يقيمون ما يحدث بأساليب مختلفة على أساس منظورهم الخاص وما روضوا عليه. والذي يتحكم في تقييمك للأمور 5 عناصر. أولا، الوضعية الذهنية والعاطفية التي تكون عليها وأنت تجري فيها التقييم. ثانيا، الأسئلة التي تطرحها. ثالثا، هرم قيمك والقيم التي تحتل قمة هرمك. رابعا، القناعات الشاملة حول ما يجب أن يحدث لنا لكي نشعر بأنه تمت تلبية متطلبات قيمنا. خامسا، التجارب والمرجعيات السابقة التي تشكل قناعاتنا وقيمنا. 15. قيم الحياة، بوصلتك الشخصية. الطريقة الوحيدة ليعيش الإنسان حياة سعيدة أن يعيش حياته على أساس قيمه ومثله العليا. والذي يحدث أن كثيرا من الناس يعرفون كيف يمتلكون الأشياء، ولكن لا يعرفون ماذا يريدون أن يكونوا. فتجد بعض الناس يمتلك أمورا كثيرة، ولكن يعيش حياة بائسة لعدم وضوح قيم هؤلاء الأشخاص. إن معرفتك لهرم قيمك أمر حاسم، لأن قيمك العليا هي ما تجلب السعادة لك. ولتكون قيمك واضحة وحتى تتجنب صراع القيم داخلك، قم بما يلي. أولا، يجب أن تعي قيمك الحالية لكي تفهم لماذا تفعل ما تفعله. ما هي الوضعيات العاطفية التي تسعى إليها؟ الوضعيات التي تتجنبها. اكتب قائمة بقيمك الحالية ورتبها حسب أهميتها. ثانيا، خذ دقيقة وفكر بالقرارات الواعية حول القيم التي تريد أن تعيش على أساسها، فهذا من شأنه أن يبدل قيمك أو ترتيب قيمك، وبالتالي تتبدل حياتك. 16. قواعد. إن لم تكن سعيدا فإليك السبب. إذا بنيت حياتك على أساس أن شعورك بالسعادة يعتمد على أمور لا يمكنك التحكم فيها، أي مصدر خارجي، فستشعر بالألم وأن سعادتك رهن هذا الأمر. ولكن اجعل سعادتك تنبع من داخلك مهما كانت الظروف الخارجية. هذه قاعدة أساسية تمنحك القوة. كيف تعرف أن القواعد التي تلتزم بها في حياتك تسلبك القوة؟ أولا، إذا كانت القاعدة يصعب تنفيذها أو تلبية متطلباتها فهي تسلبك القوة. ثانيا، إذا كان من يقرر وضع هذه القاعدة موضع التنفيذ أم لا هو شيء لا تتحكم فيه ولا تستطيع السيطرة عليه، فهذه القاعدة تسلبك القوة. ثالثا، إذا كانت القاعدة تتيح لك سبلا محدودة لكي تشعر بشعور حسن وتتيح سبلا عديدة لتشعر بشعور سيء، فهي قاعدة تسلبك القوة. والعكس صحيح، فالقواعد التي تمنحك القوة تعطيك سبلا أكثر للسعادة، وأنت من يتحكم فيها وتستطيع تنفيذها. إذن لابد أن تتعرف على قواعدك الخاصة وتوضحها لغيرك، وتفهم قواعد غيرك وتحترمها. 17. المرجعيات، نسيج الحياة. إن الخضوع لتجارب عديدة في الحياة يمنحنا مرجعيات هائلة، إذ كلما كان عدد مرجعياتنا أكبر ونوعيتها أعظم، غدا مستوى خياراتنا المحتملة أعظم. فالعدد الأكبر والنوعية الأعظم لمرجعياتنا تمكننا من تقييم معنى الأشياء بصورة أكثر فعالية، كما تمكننا من تقييم ما علينا أن نفعله. غير أن ما يقرر قناعاتنا ليس هو مرجعياتنا بحد ذاتها، ولكن طريقة فهمنا لهذه الأمور وطريقة تنظيمها والتعامل معها.
وما تعززه لدينا تلك المرجعيات هي التي تقرر قناعاتنا. وكلما اتسعت مرجعياتنا اتسعت حياتنا، فتجاربنا مرجعيات، الإيمان مرجعية، القراءة مرجعية، حياة الناجحين والقادة مرجعية، أفكارنا مرجعية، أفكار الآخرين مرجعية، ويمكنك البحث عن مرجعيات أخرى تمنحك سبلا جديدة لحياة سعيدة. 18. الهوية مفتاح الاتساع. الهوية هي القناعات التي تستخدمها لتعريف نفسك كفرد، هي ما يجعلك متفردا عن غيرك، وإحساسنا باليقين عمن نكون يخلق الحدود والحواجز التي نعيش داخل نطاقها. من أنت؟ هل سألت نفسك هذا السؤال؟ كل الأوصاف التي تصف بها نفسك تحدد من أنت وما هي هويتك. ولكن تذكر حين تسأل نفسك سؤالا مثل هذا يجب أن تراعي الوضعية التي أنت فيها، إذ لابد أن تكون مسترخيا وفي أمان ومحبا للاستطلاع. خذ نفسا عميقا وابدأ رحلة الاستطلاع عما تكونه دون خوف أو قلق، واكتب كل إجابة تتبادر إلى ذهنك. حاول أكثر من مرة وبشكل أعمق، فقد يكون ليس من السهل العثور على وصف يعرف جوهرك الفعلي، فلا بد أن تكون إجابتك مبنية على تفكير عميق، إذ إن هذه الأوصاف ستشكل مفهومك الفعلي لحقيقة من تكون ومفهومك لقدراتك وقناعتك وقيمك، وبالتالي سوف تشكل سلوكا في الحياة. كما أنك لابد أن تعرف أن هوية أصدقائك تؤثر على هويتك، فلا بد أن تختار من تصادق. إذا ربطت هويتك بأمور متغيرة كسنك أو شكلك، فهذا سيشكل لك أزمة في هويتك، إذ إن تغير هذه الأمور سوف يزعزع مفهومك حول ذاتك. أما إذا ربطت مفهومك حول ذاتك بأمور أكثر اتساعا وعمقا، فلن تشكل تغيرات الحياة على هويتك أي تهديد أو تأثير سلبي. إن هويتك شأنها كشأن الحياة، تتطور وتتسع، لذا احرص على ما يطور هويتك كما تحب أن تكون. إذن عليك أن تتأكد من المسميات التي تضعها لنفسك ليس حدودا تحدك، بل هي معززات تضيفها إلى كل ما هو فاضل داخلك. الجزء الثالث: الأيام 7 لتشكيل حياتك. اليوم الأول: المصير العاطفي، النجاح الحقيقي الوحيد، إذ إنه لا يوجد نجاح بدون نجاح عاطفي. وهدف التمرين لهذا اليوم أن تتعرف على أنماطك العاطفية الحالية وتستخدم مهارات جديدة لضمان مصيرك العاطفي. اليوم الثاني: المصير البدني، سجن للألم أو قصر للمتعة. يهدف هذا التمرين عمل توازن بين ترويض جهازك العاطفي ومصيرك البدني، بحيث ينتجان مستوى من اللياقة والطاقة اللذين ترغب فيهما واللذين يمنحانك القوة اللازمة مدى الحياة. اليوم الثالث: مصير العلاقات، موضع المشاركة والرعاية. يهدف التمرين إلى تعزيز نوعية علاقاتك الشخصية بصورة واضحة وقابلة للقياس، وتعميق صلاتك العاطفية مع من يهمك أمرهم، إذ إن النجاح عديم القيمة دون مشاركة الآخرين. اليوم الرابع: المصير المالي، خطوات صغيرة للحصول على ثروة صغيرة أو كبيرة. إن الضغط المالي يؤثر على جميع الناس وإن كان بنسب متفاوتة. إن هناك كثيرا من الناس لديهم صراعات داخلية في القيم والقناعات، بالإضافة لضعف خططهم يؤدي إلى إخفاقات مالية. هذا التمرين يعلمك كيف تسيطر على مستقبلك المالي بتعلم العناصر المؤسسة الخمسة لتكوين الثروة. أولا: المفتاح الأول هو القدرة على تحصيل دخل أكبر من أي وقت مضى، أي القدرة على خلق ثروة، إذ إن مفتاح الثروة هو أن تجعل نفسك أكثر قيمة، فكل ثروة إنما تبدأ بالعقل. ثانيا: المفتاح الثاني هو أن تحافظ على ثروتك بأن تصرف أقل مما تحصل عليه وتستثمر ما توفره. ثالثا: المفتاح الثالث هو أن تزيد ثروتك، وذلك بأن تصرف أقل مما تجني وأن تستثمر ما توفره، وأن تعيد استثمار ما جنيته
لكي تحقق نموا مضاعفا. رابعا، المفتاح الرابع هو أن تحافظ على ثروتك. خامسا، المفتاح الخامس هو أن تتمتع بثروتك، لا أن تشكل لك ثروتك مصدر قلق وتوتر. وتذكر أن الثروة الحقيقية هي عاطفة، فعليك أن تشاركه الآخرين بجعل نسبة بسيطة لمساعدة الغير. اليوم الخامس: كن خلوقا. دستور سلوكك. إن تبني قيم عليا وقواعد مساندة لهذه القيم وطرح أسئلة نوعية ليس له معنى دون أن تلتزم بأن تعيش هذه القيم وجعلها دستورا لحياتك. لذا إنك أنت من تقرر ما الذي يوجد في داخلك، فإذا التزمت أن يكون داخلك عظيما، فالذي سيخرج للناس ليس إلا ما هو في داخلك، أي أفضل ما عندك. اليوم السادس: تحكم في وقتك وحياتك. هذا التمرين يعلمك كيف تستخدم وقتك لمصلحتك بدلا من أن تسمح للوقت أن يتحكم في مستوى ما تشعر به من رضا أو توتر. هناك 3 تلميحات خاصة بتوفير الوقت يجب أن تطبقها. أولا، القدرة على إعادة تشكيل الزمن، إحساسك بالزمن. ثانيا، أهمية الموضوع المنجز في هذا الوقت. ثالثا، اختصر سنوات من حياتك بالتعلم من تجارب الآخرين. اليوم السابع: استرح والعب. الهدف من التمرين يحقق بعض التوازن، إذ إنه بعد التعب والجهد لا بد أن تمنح نفسك يوم عطلة تلهو فيه، يخرجك من تركيزك مؤقتا ويجدد نشاطك. الجزء الرابع: درس في المصير. التحدي الأكبر: ماذا يمكن لشخص واحد أن يفعل؟ التوصل إلى شعور بانعدام الحيلة هي الحاجز الأساسي الذي يحول بين المرء وتغيير نمط حياته أو مساعدة غيره. كل شخص لديه القوة العملاقة واللازمة للتغيير إذا كان مهتما حقا بذلك. هناك كثير من الناس لم يكتشفوا طبيعتهم البطولية إلا حينما واجهوا صعوبة أساسية قد تصل إلى حد تهديد الحياة، فلم يجدوا خيارا آخر. لذا حينما تجد نفسك في وضع صعب، قرر أن تتخذ موقفا متميزا في تلك الوضعية يتماشى مع قناعاتك العليا. البطل هو شخص يظهر الشجاعة للمساهمة بعمل فريد مهما كانت الظروف قاسية. هو يتطلب من نفسه أكثر مما يتوقعه الآخرون. يتحدى الصعاب لكي يفعل ما يعتقد أنه هو الشيء الصحيح على الرغم من كل المخاوف. فإذا التزمت بمعتقد يتطلب تغيير وضعية ما، فلا بد أنك ستجد القوة الداخلية اللازمة للمتابعة والتغيير والبحث عن حلول واتخاذ مواقف وقرارات تدعم هذه القناعات. يضع الكاتب قائمة بأمور اجتماعية وبيئية يمكنك أن تساهم فيها وتقدم المساعدة إذا خصصت جزءا من وقتك. لذلك إن هذا يحدث فرقا في الحياة، في مجتمعك وفي ذاتك. حملات التوعية ضد التدخين، توزيع الكتب على المرضى، المساهمة في إعادة تصنيع النفايات الورقية والبلاستيكية إلى آخره. تجميل المساكن والحدائق، العناية بالمناطق البعيدة، التطوع في ملاجئ الأيتام. تذكر أنك إذا تصرفت كعملاق فسيتذكرك الناس كعملاق.